حطي يدك هنا في الوسط وراح تقيسي بظفرك العظم. اسمعي كيفاش هو يدير شق، هكا تسمعي فيه. Voilà، donc هكذا وتمشي بصبعك حد العظم. Voilà، وديري هكا، تحكميه من اللور وتجبديها هكا بصبعك وانتي نقيتيها. تبقاو شوكات قلال هنا في les côtés، كش ما شتي شوكه ولا زيدي نقيها مليح، d'accord؟ هكذا. السلام عليكم، واش راكم البنات؟ لاباس؟ حنا دوكا نقشرو الحوت. شوف كيف نقشر، هاو يدير نقشر بيهم. نبدا بهذه. هنا بيسا راح دير معاكم شغل هذاك هاد سردين صغير راح نديروه. ماما. دقيقة نقول لهم، هذا راح نديروه كفته parce que صغير، والبناتي parce que ما يبغيوش الشوك. هاي بيسا نعطي لهم. شوفوا دوكا كيف نقشر فيه. بخير، كل عام وانتم بخير. نشتيكم وذلكم ثم ملايكة. أنا ثاني حطوا لي لك أنا وأختي بيسا ومريم للأطفال. دي صوري لي طابليتي كيفاه راني نخدم. Voilà. وهذا الشيء. خلي هذه كالامارة صغيرة، هذه البنات كالامارة لقيناها في وسط السمك. هذا خبطوط. حنقليوها لمريم. واش يسميو هذا؟ اخطبوط. قولي على اخطبوط صح. قالت لك اخطبوط. Voilà. صح. كالامار. هاي نعطي لهم، هاي نعطي لهم، نعطي لهم. Donc البنات حنا راح نكملوهم حتى نكملوا السمك تاعنا. اخطبوط، اخطبوط. نشوفوا كيف راح نديرو. انا موالفه ندير la chapelure، الخطرة هذه درت فرينه وملح وفلفل كحل وكمون. OK، راح نخلطهم. وهنايا هذه الكفتة شحال ندير فيها؟ درت لها شوية chapelure وشوية كمون وشوية فلفل كحل وشوية درسه. الدرسه هذيك اللي درت فيها الملح وكمون وفلفل كحل، ب la farce من داخل نتاع الدرسه، ملح وكمون وفلفل كحل وشوية طماطم تاع العلب. وراح نديرو هنا نرمدو في la farine ونقليوه عادي. اما هذا راح نزيد له شوية من هذيك الدرسه اللي قلت لكم عليها، وهذا هو راح نزيد له من هذيك الدرسه اللي قلت لكم عليها، وهذا هو السر اللي راح يخليه بنين. وراح ديري فيه عصره ليمون هنا البنات. شوفوا راح نهز شوية، ماشي شرط تعبزيه مليحة، ديري هكا وتلوحي في ترمضي في الفارينه. راح ندير هكا وراح نرمضو في la farine. بنات الغير هذه تجي هايلة، كاينين اخرين يزيدوا لها une sauce، بصح انا نبغيها شايحه. وراح نلوحوها direct في زيت سخون. هنا البنات راهم يسخنوها النار القاويه، يتحمروا على deux côtés ونحطوهم في الزيت. واو كيفاه راهم معسل، والله ماني n'exagère يا البنات، بنين يتكل وحده. شوف ها la farce، c'est magnifique. من ان شاء الله تجربوه بهذه الطريقة. اذا بغيتي ديري له une sauce tomate عادي بالثوم وشوية طماطم تاع حب، شوية ملح، شوية فلفل كحل، ومن بعد تحطي فيها الحبات نتاعك تاع الكفتة. Mais même هكا راح البنات، même هكا والله vraiment يجي fort وبنين بزاف بزاف بزاف. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وما تنساوش تتابعوني دائما وتضغطوا على رمز الاعجاب، وفي امان الله.